Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une séance concernant les exercices pour la vitesse moyenne. بعد التمارين نخصصها لدرس السرعة المتوسطة. إذا بالنسبة للإكزرسيس 1 en voiture Ahmed parcourt 2,4 km en 3 minutes. إذا هنا déterminer sa vitesse en 2 unités يعني distingue en mètres par seconde et en kilomètres par heure. إذا هنا أحمد نحاول نشوفو في ورقة الإنجاز. إذا أحمد باركور هاد لا ديستونس هاد المسافة قديها نسموها ديك تساوي 2,4 كيلومتر في اللحظة، يعني عندنا واحد لو طون تيكال 3 مينيت. إذا أول حاجة نحاولو نلقاو لا فيتاس بالمتر على الثانية، أو نبداو نشوفو على حساب السؤال. إذا نبغاوها بالمتر على الثانية هي الأولى. إذا نشوفو ديما نتبعو السؤال. إذا هنا لا ديستونس تيكال 2,4 كيلومتر. اش كنديرو؟ كنضربوها في 1000 كتعطينا 2400 متر. مزيان، هنا حولتها بالمتر. بالنسبة للطون 3 مينوت. إلا بغينا نحولوها للسكوند كنضربوها في 60 كتعطينا 180 سكوند. أنا حولتها للسكوند. شا غنديرو؟ لا فيتاس مويان تيكال دي سور تي. دي احنا حسبناها هي 2400 سير تي هي 180. نحسبوها نلقاوها هي 13,33 متر سكوند موان 1. فوالا. من بعد غنحاولو نشوفوها بالكيلومتر بار اور. هنا عندنا جوج طرق، إما نشدو هادي ونحاولو نضربوها مباشرة في 3,6 وتعطينا السرعة في الكيلومتر بار اور. نضربوها في 3,6 أو نمشي نشوف الديستونس نحولوها بالكيلومتر هي 2. هادي ما عندنا ما نحولو فيها نخلوها حيت بغيناها بالكيلومتر. لو طون 3 مينوت. بغينا نحولوه للساعة كنقسموه هنايا يعطينا 0,05 اور. ديك الساعة غنديرو لا فيتاس تيكال 10 سور تي. إذا 2,4 كيلومتر سير 0,05 ونلقاوها هي 48 كيلومتر بار اور. إذا حاولنا نخرجوها بجوج طرق. بالنسبة لا دوزيام كيسيون كيلي لا ديستونس. إذا حنا كنقلبو على لا ديستونس دي parcouru par en 2 heures, يعني le temps tourne 2 heures par une voiture de vitesse moyenne 60 km par heure. إذا كنقلبو على دي نحاولو نشوفوها. إذا عندنا واحد لا فواتير غادية من أ مشات حتى ل بي. إذا هادي هي دي كنقلبو عليها. عطونا لا فيتاس مويان هي 60 km par heure. عطونا لو طون هو 2 heures. إذا هنا كنعرفو أن في تيكال 10 سور تي، وبالتالي دونك إلا بغينا دي تيكال في فوا تي. يعني يمكن نديرو التطبيق هادي ديال أبليكاسيون نيميريك. إذا دي تيكال في عطاو لينا 60 بالكيلومتر بار اور فوا، وهاد لو طون عطاوه لينا تا هو بالأور. مزيان، يعني ما غنغير والو. علاش؟ لأنو في كتكون بالكيلومتر بار اور والتي كتكون بالأور. إذا هاد الأور كيمشي مع الأور غتبقى في التالي الكيلومتر هي اللي غنلقاوها هنا. إذا 120 كيلومتر. سهلو علينا نعطونا هادي بالأور وهادي بالكيلومتر بار اور. كون معطاوناش هادي بالأور خصنا نحولوها للأور. كون عطاوناها مثلا بالسكوند إما نحولو هاد الشي لي بالسكوند الأور، أو نحولو هاد الشي لا فيتاس بالمتر بار سكوند. نشوفو السؤال اللي موراه. بالنسبة للسؤال الثالث
Ahmed marche pendant 3,5 heures et parcourt 14 كيلومتر، يعني غيقطع واحد المسافة ديال 14 كيلومتر فاش في 3.5 ساعة. إذا السؤال calcule sa vitesse moyenne V en km par heure et en mètres par seconde. إذا هنا أنا وضحت لكم الصورة. إذا المارش من أ نحو بي، إذا هذه هي المسافة دي لا ديسونس دي، ها هي 14 كيلومتر بوندون لو طون 3,5 heures. إذا أول حاجة لا فيتيس تيغال دي سير تي، دي هي 14 كيلومتر نقسموها على 3,5 غتعطينا 4 كيلومتر. علاش؟ لأن هادي بالكيلومتر وهادي بالآن، إذا 4 كيلومتر ان موان جي. إلا بغينا نلقاو لا فيتيس بالمتر بار سكوند، نشدو هاد الربعة اللي خرجنا نقسموها على 3.6 غنلقاو 1,11 متر سكوند موان جي. Voilà pour cet exercice. À bientôt.